السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة نرجس لايف ستايل. هاد النهار ماشي فيديو، هاد النهار غادي نقولوا فلوغ. خرجتكم معايا، غادي عندي شي حوايج خصني نقضيهم اليوم، قلت نجيبكم معايا. هادي اختي معايا، بابا عندنا شي غرض نمشيو نقضيوه. انا دابا غادي نمشي نشوف، غادي نمشي عند الدونتيست، انفان ستا بروتيزيست. غادي نمشي، بغيت نصاوب واحد سي ان فيت بحال دي غوتيير، مي سي سميتهم لي سناب اون سمايل، عرفتهم. المهم غادي نمشي وغادي نشرح لكم داكشي وتعرفوا الكابيني وتعرفوا كلشي، وغادي نوريكم من بعد كيفاش غادي يجيوني واش غادي نرتاح فيهم ما غاديش نرتاح فيهم. اليوم كاين لامبوتياج بزاف، طريق عامره، مي الجو زوين. المهم هانتوما معايا. يلا وصلت دابا الكابيني. معايا مون شير امي اكرم تحسوت، سي لوي كي فا فير لي سناب اون سمايل ياك. اكزاكتومون. ام اكسايتد. قول لي جور سي كوا، باسكو انا يلاه عرفت سناب اون سمايل، شفت عندك في الانستغرام. داير غادي نحكي لكم الانستغرام ديالو اللي بغى يدخل يشوف جور لي ديفيرون طرافو اللي كيدير وداكشي. الي فريمون تالونتيو. شرح لي شنو هو سناب اون سمايل وجور دي موا la matière ou كيفاش كيتخدم. Pour débuter d'abord, vous êtes dans le laboratoire Natural Smile et vous êtes les bienvenus. Merci beaucoup. Si avant d'être amis. En fait, le Snap on Smile, c'est une solution qui est la solution la plus facile pour avoir un sourire. Un bon sourire, et ça englobe les dents. Bien sûr, les arcades supérieures et inférieures. L'avantage qui est dans ce Snap on Smile, c'est que ça se pratique dans 24 heures, tout de suite. غير دغيا. وحسن من بحال دابا انا ديما كيعجبني، ما كنمشي عليك، بور موا لو سورير هو الوجه. الا كان واخا يكون الوجه ما عرف كي داير، الا كان لو سورير مخسر كتخسر الله يستر الصفه ديال البالو ياك. بغيت نعرف انا غير بحال دابا انا كنت ديما باغي ندير سمايل، باغا نحماق نديرها، فهمتي، وكنخاف من هذوك السنان اللي كينجروا هذاكشي، فهمتي، كنخاف كنقول زعما واش غادي سناني زعما سنسريف، واش غادي فهمتي واش غيأثر عليا. مي هادي سي بحال سي دي غوتيير ان فيت كديرهم وتحيدهم. سون دي غوتيير، السنان كيبقاو سان اي صوت، ما كيتقاسوش. ابار لابا كيتشري لابا نورمال وكيجيو كيما هكاك دي غوتيير، ولكن سو سون دي غوتيير بلو ابليكي، بلو esthétiquement, ils sont bien, ils sont alignés en ce qui concerne la gencive, ce qu'on appelle le domaine sous-gingival. وحتى شي مرات بحال دابا كنديرو شي حاجه، ولكن ابخي واحد المده صافي بحال كتطلع لينا في راسنا. دابا المشكله في السمايل ما تقدرش تمشي عاد تحيد وعاد تبدا تبني عاوتاني السنان. ياك ماشي بحال دي غوتيير، جوغ اليوم باغيه اسناني يبانو بيضين غنلبسها غدا، بحال الماكياج. كوم جو دي سي الطريقه، اسهل طريقه باش الواحد يكون عنده ان بون سورير، اسهل طريقه لا في التكاليف ديالها لا في الخدمه ديالها لا في فهمتي ديرني جونغ هي الفو زعما السنان ديجا يكونوا مقادين، ولا يقدر بحال دابا شي واحد مثلا عنده مشكل، حيت ما كتقولش على راسنا سمايل جينيرالمون غالي، بزاف ديال الناس باغيين يكون عندهم ان بون سمايل، مي كتقام سمايل غالي. شحال من واحد سنانو خاسرين باغي يصاوبهم، مي سا كوت. دونك هادي كوم سوليوشن جو بونس الا كان زعما اي واحد يقدر يديرها، زعما اتليست يكون شي ايفينمون ولا شي حاجه، فهمتي، الانسان يبان عنده واحد، لان الناس زعما تو سخا جوجي، فهمتي، بزاف ديال الناس غير بسبب مثلا سنانهم طايحين ولا شي حاجه يقول لا ديك لا بيرسون مثلا الا كتبني بزاف ولا فهمتي كيفاش، جوغ تو سخا جوجي ا كوز تي دون. Exactement. En
En fait, انا ضرب على هذوك لي هوليود سمايل لي فاسيتون تاع اللي قلتي كيسخو هذوك كيما قلتي تيكال ديالهم طالعه بزاف و سا كول سا ريست ايترنال كيما قلنا فهمتي والواحد ما يمكنش يبدل لهم لا لا كولور جونغ الا ما خرجتش في الكولور ماشي ما خرج لا كولور ان فيت في الاول كيختار الواحد كتقول له تانشي وكيختار لا كولور اللي بغا لا تانت ونورمالمون انا اللي كنختار على حساب لا كولور دو فيزاج باش يجي داكشي ناتورال كل واحد كريديبيليتي في ما يبانوش Ouais, c'est ça. لو سناب سمايل كيما قلت لك كيما قلتي انتيا كتلبسو وقت ما بغيتي تبقى دوز بلا جورني نورمال تاكل تشرب و concernant la qualité notre laboratoire qui traite les plaques de l'Snap Smile certifié par la Wizara Seha par d'autres surfaces qui traitent donc c'est la matière une bonne matière il y a d'autres matières bien sûr داكشي اللي كنت بغيت نسولك باسكو زعما حيت على حساب لا ماتير حيت كنخاف مثلا تكون واحد لا ماتير اللي غادي تهرس ولا واحد غيجي عند التفاحه نو فهمتي كيفاش وبالنسبه تاكلهم عادي لا ماشي عادي سا جين ان تو بتي بو ان تو بتي بو سي نورمال بيان سور سي ان راه ماشي سلاح راك زايد شي حاجه دونك راه كتحيدي غير سنك كيبقى لسانك تماك النهار كامل دونك سي نورمال ان بتي شونجمون لا لونغ كتبقى تقلب En ce qui concerne شي حد عنده ان مونك ديال فوالا شنو بغيت نقول كيت ان كومبلاسيون موديل فاش كيلبس سناب سمايل كيبان اوكامون بحال ما كاين حتى شي خويا ديجا الا كنتي شفتي في انستغرام كاينين ديك بحال هكا عندهم دي مونك في لي انسيزيف لي طون سورير كي بحال قلتي اون فابريك ديجا مزيان زعما كوم سوليوشن on va dire temporaire بين الواحد يقاد سنة باسكو ça veut pas dire بنادم اللي عنده سنان خاسرين ولا شي حاجة ça veut pas dire قديما il va les cacher خص الواحد يدير الحل ولكن زعما بحال هكا كنقولوا الا كان مثلا انسان عنده دي زيفينمون ولا مثلا هادي وهادي وهادي avant qu'il fasse زعما هذيك الحاجة زعما هذا مزيان كوم اكسيسوار سي كاموف وي و pour le prix شنو زعما شحال يعني الخدمة وداكشي شحال كيتخامو ان فيت كاين لو سناب سمايل استيتيك سولمون هذا كيبقى ب 800 درهم استيتيك تقدر تاكل وكاين دي شوز نورمال تشرب سي نورمال دي شوز نورمال اما دو بون كاليتي تاكل به كلشي كيكونوا لي سيون في لي مولار اللي غتاكلهم كيكونوا محلولين باش دوك لي بوين كونتاكت ديالهم تقايسوا وتكون من واحد ياكل مزيان يحس براسو بحال هادو اللي غادي دير ليها ياك هادي سي لا بون كاليتي سي لا تري بون كاليتي وي يعني جونغ نلبسهم في الصباح نبقى بهم النهار كامل حتى انا نبغي نحيدهم دونك سا نونبيش نمشي نيتواياج ابخي شاك بيان سور نيتواياج ولكن زعما ما غاديش نحتاج نبقى نلبس ونحيد نو ماشي داكور والمحيط ماشي ما غاديش يشيل مزيان تخيل الواحد يكون جالس بحال هكا مع الناس باش حاجه كيهضر ولا شي حاجه بقاو يتحيدوا لي طاح لي الفم الناس كيسحبوا راه بصح سنانو بادل او داكشي كيطيح وفي كالكو سيرفاس شنو كيديروا كيبيعوا دي سناب سمايل مقادين ديجا وكيوصلوا غير في انا ولا شي با شنو راه كيتباع واحد لو جون في امازون في افيكو سون امبران يعني هو اصلا ما عندوش العبار ديال سنانك دونك كيفاش غادي يجيك مثلا شي حاجه اللي خديتيها من ان سيت ولا شي حاجه ماشي بحال جيتي عند ان برو هضرتي معاه بعدا عطيتي دي كونساي هادي داكور والناس اللي كيسوا انتريسي زعما يجيو لعند اكرم وبيان سور لا شوم لابارت ديالي غادي دير معاهم مزيان ياك بيان سور بصحتكم اون كومونس تاخذ شنو تاخذ اليوم تاخذ العبار وي سوبيريور اون فري داكور و سا برون كومبيان دو طون باش يوجدوا 24 heures puisque c'est dimanche donc lundi ça après-midi ok d'accord on fait comme ça Gila.
هانتوما البنات غندخل الطوموبيل باش نهضر معكم على راحتي. انتي كاينه هنا؟ المهم على داكشي اللي مشيت قبيله اللي مشيت ندير. ما كنتمشي لكم انا مش شحال هادي وانا باغيه ندير شي حاجه. هانتوما ها ثاني ما عنديش شي مشكل ولا شي حاجه، لكن انا جادور زعما كونوا سنان بيضين فهمتي، تبان واخا تبان ديك البيوضيه مي كتعجبني فهمتي. المهم سكيفي مشيت عند داك الدري ديجا سطانا ميا موا يعني وثيقه وكلشي، الى ايبر سامبا جونغ كيهضر مزيان مؤدب هادي كيتعامل مزيان. هو اللي زعمني الصراحه. انا ما كانش عندي هاد ليدا ديال سناب اون سمايل. ملي هضرت معاه على السنان قال لي سنانك مزيانين ما عندك لاش تمشي ديري سمايل ويحكوا لك سنانك وهادي فهمتي. جوغ ديري جربي سناب اون سمايل ديجا انت باغا غير ديك البيوضيه وداكشي فوالا هي عندك هادي. فين ضايع فؤادي؟ وصافي هادشي اللي كاين فهمتي. صافي زعمني عرفتي كاين واحد الصهدره ما يمكنش والله ما يمكن. انا ما تنحمش ندير فون دو طان في الصهد، وفات نديرش فون دو طان ندير غير داك الكونسيلر، ولكن عرفتي ما تنحمش نديرو في الصهد. المهم دابا سالينا مع البروتيزيست دار لي ان بتي نيطواياج وداكشي، ودابا جينا لهاد ليفينمون. هذا واحد ليفينمون منظمينو الوزاره ديال الثقافه والشباب والرياضه، وكما عارفين انا انا بالدومين ديال السبور وداكشي سكيفي حنا تنشاركوا في هذا الشيء. جينا بكري وداكشي نتسناو دابا يتجمعوا، كنتسناو دابا يجيو المسؤولين ويجيو هذاك الشيء. خلاص حنايا ديال دار الشباب نجيو فوق ما بغينا ندخلوا وخرجوا بحال الدار ديالنا كما قلت لكم. المهم دابا حنايا في هرهوره كنتناو يجي الاولى وداك الشيء ويجيو سميتو. غادي تكون ريم صاحبتي حتى هي غنوريها لكم، غادي تجي حتى هي غادي تغني نتوما معايا. انا الصراحه خفت الفلوغ يجي طويل، نشوف في المونتاج غادي نشوف الا جاني داكشي طويل بزاف ندير دو بارتي باش ما نكثرش عليكم. هادشي اللي كاين. انا جيت للطوموبيل نهضر معكم في الكالم. دابا غادي نخرج نمشي نشوف شنو كاين، نعاون شويه وداكشي ونتلاقاو ملي تجي ريم. خصني نعيط لريم بعدا نشوفها فين هي. الماسك البافيت اوبلا